قبل لا تشوف الفيديو حط لنا الاشتراك وال like. السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ اتمنى بخير. رجعت لكم بحلقة جديدة. طبعا قبل لا نبلش بالمقطع، like واشتراك، تفعيل الجرس، الاشعارات، حتى يوصلكم كل شيء جديد. وبسم الله، راح قلت لكم الحلقة الجاية راح نفتح تفتيح باكجات PUBG Mobile. like واشتراك، بسم الله، يلا خلينا نبلش. okay يا شباب، خلينا نكمل وخليكم المقطع. طبعا طلعت لنا اخير شي هاي الشبقة. حسن شباب، انا غيت هاي، تذكرون هذا اليوتيوبر عنده من هاي؟ والله عبالي راح تطلع لي، بس ما طلع لي كل شي، ما طلع لي. okay، خلينا نشوف الاشياء طلعت لي وما طلعت لي. خلينا نشوف يا شباب. Okay شباب، طلعت لنا شبقة هاي وهاي مال وجه. شنو هنا؟ هاي مظلة من هاي من Royal Pass، عند رقصة شباب. طلعت لنا اشياء بسيطة، يعني حظنا مو حلو. okay يا شباب، طبعا لا تنسون ال like والاشتراك، تفعيل الجرس. ما طول بعدنا، خلينا همين تفتح باكجات وهمين راح نطق لنا game مستودع وياكم. like واشتراك شباب. راح ادخل ال game وارجع لكم عادي، تفتح باكجات و game مستودع. okay شباب، طبعا دخلت game، خلينا مسوي 15، اريد يصير 20 حتى نلعب تقييم وهاي ونس. باقي له بس 5 مستويات ويدخل 20. okay خليكم وين المقطع طبعا. شباب طبعا دخلنا game، عندنا جو محمد. لا شباب، موت. Killing spree for the red team. وهذوك شباب، لا غدرة والله، والله غدرة شباب. Unstoppable. The red team. اذا عجبكم الفيديو، لا تنسون الاشتراك وال like بالقناة، ومع السلامة.